زهره من الوالديه، السلام عليكم. وعليكم السلام. مرحبا، تفضلي. انا بغيت نسول الشيخ، انا من الصغار ديالي وكيتحط عليا الباطل. مرت لوسي ذبحات الايدين ديولها، شرحاتهم، حطات عليا الباطل بانني انا ضربتها، وانا كنت مريضه لا خارجه من السبيطار ودايره عملية على مستوى الراس ديالي، ومشيت عند الدراك داوني، وحاليا كل شيء دوك الجيران داك الشيء داو عليا ديك نقطة السوء اللي تساءل ليا بها، وانا ما درت والو. حسبي الله ونعم الوكيل في هاد المراة، شربات السم في سيدنا رمضان هاد السيده، وكشرباتو مع المؤذن ديال المغربية قوى العقلية ديالها كل شيء، لا الويسي ولا عدوسي ولا كل شيء. دوك الناس بحال داروني انني انا هي المجرمه، انا المجرمة في داك الشيء، وكل شيء ما بقاش يهضروا معايا، الاعياد، العواشير، كل شيء. شربت السم؟ شربت السم؟ قلتي؟ شربت السم على المؤذن ديال الغروب. باقا حيه؟ مازال حيه. اشنو اللي غنقول لك؟ بي باش شنو ما كنتش عرفت شنو اللي غادي نقول على هاد السيده، حسبي الله ونعم الوكيل. واخا زهره، استاذ غادي يتكلم على هذه المساله، مسالة ديال وثانيا الاخ ديالي، الاخ ديالي فقيه قارئ قران، هاد العام نيت فهمني بانني السحر هو الاخ ديالي. كيفاش؟ وقال لهم دات لي حوايجي الداخلية الاخت ديالي، جوج خواتات، واحد الاخت ديالي الا ولات كتشرب الفانيد غير باش كتنعس، وحنا من اطيب الناس، كبرنا با للرحمة على المودة للام ديالي ولا سبعة البنات، حنا كبرنا سبحان الله العظيم كيفاش حنا كبرنا وكيفاش وصلنا بخير وعلى خير. هادشي ما عمره ما كان عندنا حتى كنسمعوا انا حاليا من الاخ ديالي صافي. الاخ ديالك كيتهمك بالسحر ياك؟ انا والاخت ديالي وجاني بزاف. انا من الاولى ما كاينش ما واخا طاح لي الباطل الاول كاع، وبه هادشي اللي وقع ليا ولادي مرت لوسي ولا هادشي اللي طرا، هادشي اللي دار ليا خويا بحال اثر فيا. ثم زهره سالات على الظلم او الباطل كيف ما تنقولوا ليه حنا بالدارجه، انسان نزل عليك واحد التهمة ما درتيهاش. شوف هنا تنقولوا سواء خوها ولا ناس اخرين، تنقولوا لهاد السيدة هذه ما دمتي انت واثقة من نفسك، واثقة من نفسك انك لم ترتكبي شيئا، لم تفعلي شيئا، والحمد لله بينك وبين مولاك، هذا هو الاساس، بينك وبين مولاك يعني ما درتي حتى شي حاجة فاطمئني. لان المغاربة تيقول واحد المثل، قال لك تبع الكذاب حتى لباب الدار. هذوك اللي قالوا عليك وظلموك الى اخره، مازال غادي يفضحهم سيد ربي. فانت ما دمتي واثقة من داكشي اللي قلتي، متاكدة من داكشي اللي قلتي، فاطمئني الى ان الله سبحانه وتعالى سينصفك، والبراءة تظهر. شحال من مؤمنة تلح عليها الباطل وعليها كذا وعلى كذا، في الاخر ظهرت براءتها في الدنيا. ربي ما يبغيش الظلم للعباد، ما يبغيش. ففي يوم من الايام ستظهر براءتكم، وغادي يبان الحق، وغادي يبان اللي ظالم، وغيبان اللي مظلوم. فلقيتوا تدافعوا على نفسكم بما تيسر من الامور المشروعة، كلاما، ادلة، حججا الى اخره. نعم، ما لقيتوا شيء، فوضي امرك الى الله وقولي وافوض امري الى الله، ان الله بصير بالعباد. واسال الله سبحانه وتعالى ان يحقن هذه الخلافات بين المسلمين، بين المؤمنين، بين المؤمنات، بين الآباء، بين الإخوة والأخوات، بين أفراد العائلة، أن يحقن هذه الخلافات، لأنها لا ماشي ما كدلش على أننا في مجتمعين في خير. يعني هذا الحقاد والكراهية والبغض والحسد وشي تيحفر لشي والظلم، ما شاء الله، نسأل الله يهد النفوس.